هنتكلم إن شاء الله مع بعض عن جزء مهم. الجزء ده هنتكلم فيه إزاي هنعمل قاعدة بيانات. إحنا اتكلمنا عن قاعدة البيانات قبل كده، وقلنا إن إحنا عاوزين نحول السيستم الورقي اللي موجود عندنا لسيستم أوتوميتد، وقلنا فيه بعض البرامج اللي هتساعدنا في الكلام ده. وقلنا البرامج دي اللي هي الداتابيز مانجمنت سيستم، هي اللي هتقدر تساعدنا اللي إحنا نحول الشغل اللي هو المانيوال أو الشغل الورقي إلى شغل أوتوميتد أو شغل إلكتروني. يعني يتحط على سيستم، على جهاز على جهاز كمبيوتر. طب ايه البرامج او ايه البرنامج اللي احنا هنشتغل عليه؟ قلنا ان احنا هنشتغل على مايكروسوفت اس كيو ال. هنشتغل على الاس كيو ال. البرنامج بتاعنا هنا اللي احنا هنعمل عليه التجارب بتاعتنا او هنشتغل عليه اللي هو هيكون اس اس ام اس، اللي هو اس كيو ال سيرفر مانجمنت ستوديو. تمام، ده المانجمنت ستوديو بتاع الاس كيو ال. هنشتغل عليه وهنتعرف مع بعض ازاي نعمل قاعده بيانات، وازاي نقدر نتعامل معاها، وازاي نكتب الاوامر بتاعتنا بالتفصيل. وطبعا دي كلها اسئله بتيجي في الامتحانات. يعني مثلا من امثله الداتابيز مانجمنت سيستم او نظم اداره قواعد البيانات هو الاس كيو ال سيرفر او مايكروسوفت اس كيو ال سيرفر. وموجود عندنا طبعا اللي هو المايكروسوفت اكسس، وموجود عندنا الاوراكل، وعندنا الماي سيكوال. عندنا اكتر من برنامج بقدر اتعامل معاه علشان اقدر ادير قاعده البيانات اللي موجوده عندي. طيب، قلنا احنا عشان طبعا نشتغل قواعد بيانات ونشتغل على المايكروسوفت اس كيو ال، احنا محتاجين ان احنا نتعرف على الاس كيو ال نفسها. هي عباره عن ايه؟ قال لك الاس كيو ال بتنقسم في عندك 3 حاجات. اول حاجه اللي هي الدي دي ال، اللي هو الداتا ديفينيشن لانجويج. والجزء ده هو مسؤول عن حته انشاء الكيانات اللي موجوده في الداتابيز نفسها. يعني هننشئ حاجات معينه، هنحذف كيانات موجوده في الداتابيز، هنعدل حاجه. كل الكلام ده اللي بيقدر ينفذه هو مين؟ هو الجزء بتاع الدي دي ال او الداتا ديفينيشن لانجويج. ادينا كده مثال على الكلام ده. بيقول لك زي الامر اللي اسمه كرييت. لو احنا هنيجي مثلا نشتغل مع بعض هنقول كرييت ده بيقول لك اللي انت كده هتكريت حاجه في الداتابيز. ده مثال للدي دي ال. طيب، الحاجه الثانيه او الجزء الثاني زي قال لك زي الدي ام ال اللي هو الداتا مانيبيوليشن لانجويج، اللي احنا بعد ما كريتنا الداتابيز بتاعتنا وكريتنا الجداول وعملنا كل حاجه، بدانا اللي احنا عاوزين نستعلم عن الداتا اللي احنا دخلناها في الداتابيز. يعني احنا دخلنا بيانات، احنا محتاجين اللي احنا نستعلم عن البيانات. فانت هنا هتحتاج الداتا مانيبيوليشن لانجويج. هتحتاج امر زي السلكت مثلا على سبيل المثال، اللي انت هتستخدمه علشان تقدر ترجع بيانات او تظهر قدامك او تستعلم عن بيانات موجوده في الداتابيز. طيب، عندنا برضو الشق الثالث معانا اللي هو الداتا كنترول لانجويج، اللي هنا من خلالك اللي انت بتعمل كنترول على الداتابيز. لو عندك يوزر مثلا معين عاوز تديله صلاحيات معينه، ان انت ممكن تستخدم الامر اللي اسمه جرانت، اللي انت هنا بتمنح صلاحيه معينه لشخص معين على الداتابيز، او بتمنعه من صلاحيه معينه. يبقى دي بعض الاوامر اللي احنا بنتعامل عليها في الاس كيو ال، سواء كان دي دي ال او دي ام ال او دي سي ال، اللي هو الداتا كنترول لانجويج بتاعتنا. طيب، احنا هنعمل او هنشتغل مع بعض ازاي؟ قال لك احنا دلوقتي هنتكلم اللي احنا ازاي نعمل قاعده بيانات. يعني احنا عندنا مثلا جدولين. الجدولين دول موجود فيهم الاقسام، اللي هو الديبارتمنتس مثلا، ده جدول اقسام موجوده في الكليه. وعندنا جدول تاني اللي هو جدول الطلاب، اللي هو الستودنتس. احنا عاوزين ننقل الداتا بتاعتنا دي كلها على جهاز كمبيوتر، بحيث ان احنا نقدر نستعلم عن البيانات بتاعت الطلاب، ونشوف الطلبه اللي موجودين عندنا في القسم الفلاني، ونستعلم عن عن الداتا بتاعتهم. طيب، هنعمل الكلام ده ازاي؟ قال لك هتيجي هنا اول حاجه انت المفروض تكريت الداتابيز او تنشئ قاعده بيانات. عشان تنشئ قاعده بيانات يبقى انت هنا محتاج امر من الاوامر اللي موجوده عندك. طب ايه الامر اللي بنعمل بيه انشاء؟ ما انت لسه قايل لي اللي فيه امر اسمه امر اسمه كرييت. كرييت ده يعني انت المفروض كده بتدور على حته انشاء قاعده البيانات. فانت المفروض هتكتب عندك كرييت، انا عاوز اكريت الداتابيز بتاعتي او قاعده البيانات. طب بعد ما انشات قاعده البيانات، قاعده البيانات دي اللي بتحتوي على الجداول اللي موجوده عندك، اللي احنا قلنا فيه جدولين
زي جدول الديبارتمنتس وجدول الايه الستودنتس او جدول الايه الطلاب. يبقى عندك قاعده بيانات، اول حاجه المفروض تكريتها. قاعده البيانات دي هيبقى موجود فيها الجداول بتاعتك. الجداول دي هتكون زي ايه؟ قال لك زي جدول الديبارتمنت مثلا وجدول الايه الستودنت. طب بعد ما انت عملت الكلام ده كله وربطت بجداول زي ما احنا اتفقنا مع بعض، ربطت جدول الديبارتمنت بجدول الايه الستودنتس، انت المفروض تدخل بيانات. وبعد ما تدخل البيانات في الجداول بتبتدي ان انت تستعلم عن الايه البيانات دي. احنا كل وظيفتنا مع بعض ان شاء الله هناخد الاوامر اللي بتساعدك على انك تعمل الايه الكلام ده كله. وطبعا دي بتيجي اسئله في الايه في الامتحان. يعني اي امر احنا بنقوله مع بعض انت مطالب ان انت ايه تكون عارفه. يعني لو انا اقول لك لانشاء قاعده بيانات يستخدم الامر كرييت، يبقى انت لازم تعرف ان دايما الامر كرييت هتستخدمه علشان تنشئ قاعده ايه قاعده بيانات موجوده عندك. طيب تعالوا كده مع بعض نخش على البرنامج اللي احنا هنشتغل عليه واللي احنا هنطبق عليه الكلام اللي احنا اللي احنا بنقوله ده. احنا بنقول ان انت عندك اكتر من جدول ولازم يكون الجداول دي موجوده في قاعده بيانات. وفي نفس الوقت احنا احنا المفروض قاعده البيانات دي نبتدي نطبق الكلام ده على الجهاز بتاعك او جهاز الكمبيوتر. تعالى كده مع بعض نشوف هنطبق الكلام ده ازاي. لو انا جيت قدامك هنا ده البرنامج بتاعنا. تمام، اول لما بتدخل طبعا قدامك ده بيكون عباره عن محاكاه لسيرفر الاس كيو ال اللي هو مايكروسوفت اس كيو ال سيرفر. بتدخل على الداتابيز اللي موجود عندك اللي هو السيرفر، وتبتدي اللي انت تدخل تكتب الاوامر اللي انت اللي انت محتاجها. يعني انا عندي مجموعه من الاوامر هنفذها علشان ابتدي انشئ قاعده البيانات وابتدي اربط الجداول بتاعتي. فتعالوا كده مع بعض نشوف الكلام بتاعنا ماشي ازاي. هنيجي في البدايه طبعا هيقول لك انا عاوز انشئ قاعده البيانات. يبقى رقم واحد علشان تعمل داتابيز او قاعده بيانات انت المفروض تنشئ قاعده البيانات. ايه الامر اللي انت هتستخدمه علشان تنشئ قاعده البيانات؟ قال لك الامر اللي اسمه create وبعد كده تقول له داتابيز. لو انت كتبت امر create داتابيز وبعد كده اديت له اسم الداتابيز اللي انت عاوزها، يعني اي اسم بقى انت محتاجه لو انت هتعمل بيه create، هتكتب له مثلا هنا على سبيل المثال هنغير مثلا الاسم هنخليه تيست 2. لو احنا قلنا تيست 2 يبقى معنى كده ان انت هتعمل قاعده بيانات هتسميها تيست تيست 2. طب انت عاوز تنفذ الامر ده هتعمل ايه؟ قال لك هتيجي هنا تعلم على الامر وتبتدي تقول له اكسكيوت. انا عاوز انفذ الامر ده. مجرد لما انت عملت كده جالك رساله تحت بيقول لك كوماندز كومبليتد سكسسفولي، يعني معنى كده ان الامر اتنفذ مظبوط. طب تتاكد ازاي؟ قال لك هتيجي على الاوبجكت اكسبلورر اللي موجود قدامك هنا، هتيجي على الداتابيز، هتبتدي تعمل ريفرش، كليك يمين عليها وتقول له انا عاوز اعمل ريفرش عشان اشوف قواعد البيانات اللي موجوده. لاحظت اللي موجود عندك قاعده بيانات اسمها تيست وتيست 1 وتيست وتيست 2. طبعا تيست 2 دي اللي احنا لسه عاملينها دلوقتي مع بعض. يبقى تيست 2 ده احنا لسه قايلين له دلوقتي كرييت داتابيز وقلت له اسم الداتابيز اللي هي عباره عن عن تيست 2. طب انت دلوقتي محتاج تتعامل مع الداتابيز اللي اسمها تيست 2. انت عندك اكتر من داتابيز، يعني مش عندك واحده بس اللي هتتعامل معاها، ده انت عندك داتابيز كتير. فانت محتاج ان انت تنشط قاعده البيانات علشان تستخدمها. قال لك هتستخدم الكي وورد اللي اسمها يوز. لو انت قلت له يوز تيست 2 معنى كده بقول للاكسبلورر او بقول للداتابيز سيستم اللي موجود عندي انا عاوز استخدم الداتابيز اللي اسمها اللي اسمها تيست 2. لو انت جيت هنا علمت على الامر ده وقلت له اكسكيوت معنى كده ان انت بتقول ان انا عاوز اخلي السيرفر يستخدم الداتابيز اللي اسمها تيست 2. يعني اي حاجه انت هتكتبها دلوقتي هنا كامر تمام هتتنفذ على مين؟ على الداتابيز اللي اسمها تيست تيست 2. يبقى احنا هنا لانشاء قاعده بيانات بنستخدم الامر كرييت داتابيز. تمام، بقول له كرييت داتابيز وبدي له اسم الداتابيز بتاعتي. علشان انشط قاعده البيانات واقدر اتعامل معاها في الوقت الحالي بقول له الكي وورد اللي اسمها يوز وبدي له اسم قاعده البيانات. طب لو انا عاوز احذف قاعده البيانات دي، انا ما كنتش محتاج قاعده البيانات دي وعاوز اللي انا احذفها. قال لك هتستخدم الامر اللي اسمه دروب. هتقول دروب داتابيز وهتدي له اسم الداتابيز. لو انت اديت له قلت له مثلا داتابيز تيست 1 يبقى انت معنى كده ان انت هتحذف الداتابيز تيست 1. لو انا علمت على الامر ده وقلت له اكسكيوت
معنى كده ان انا لما اجي ابص على الداتابيزز اللي موجوده، لو انا جيت اعمل ريفرش هلاقي الداتابيز اللي اسمها تيست واحد مش موجوده عندي. ليه؟ لان انت استخدمت الامر اللي اسمه دروب داتابيز. خلي بالكم الاوامر دي بتيجي في الامتحان: انشاء قاعده بيانات، تنشيط، حذف قاعده الايه؟ البيانات. بنستخدم الامر اللي اسمه ايه؟ دروب. طب انت عملت قاعده البيانات، واحنا قلنا ان انت بتعمل قاعده البيانات، وبعد ما تعمل قاعده البيانات بتحتاج ان انت تحط فيها الجداول بتاعتك. يعني يبقى دي اللي بتحتوي على الايه؟ على الجداول والاوبجكتس بتاعتك اللي موجوده في الايه؟ في الداتابيز اللي موجوده عندك دي. طيب هتنشئ جدول ازاي؟ يعني انا دلوقتي محتاج انشئ جدول باستخدام الايه؟ الاس كيو ال، اللي هو الاستراكشرد كويري لانجويج، اللي هي اللغه اللي انا من خلالها هقدر انشئ الايه؟ الجدول. قال لك هتنشئ الجدول بالاسلوب الاتي. لو انتم ملاحظين كده هتلاقوا في عندي بعض الحاجات اللي بنتعلم عليها باللون الاخضر اللي موجوده. اللون الاخضر دي عباره عن تعليقات. تعليقات يعني ايه؟ يعني حاجات ما بتتنفذش، هي عباره عن كومنتس او تعليق ما بيتنفذش معاك. يعني لما بتيجي مثلا تنفذ اوامر، الحاجات اللي باللون الاخضر دي ما بتتنفذش. طب انت التعليق ده بتعمله ازاي؟ قال لك بتحط داش موجود عندك. يعني مثلا لو انت جيت تكتب هنا، عملت تو داشز كده جنب بعض، تمام، يبقى انت كده ده اصبح كومنت او تعليق ما بيتنفذش. ده لو سنجل ايه؟ لو سنجل لاين. طب لو انت هتعمل تعليق لاكتر من سطر زي ما انتم شايفين ده مثلا، ده مش هيتنفذ. يبقى انت هتستخدم ايه؟ قال لك هستخدم فورورد سلاش استريك اللي هو نجمه. هكتب الاثنين دول في الاول والايه؟ والاستريك سلاش في الاخر. ما بينهم هما الاثنين الحاجات اللي ما بين الفتحه دي والقفله بتاعتها، دي حاجات كلها ايه؟ كومنتس او ايه؟ او تعليقات. يعني ايه تعليقات؟ ما بتتنفذش. يعني الداتابيز مانجمنت سيستم ما بينفذش الايه؟ الحاجات اللي موجوده ما بينها، اللي هي الحاجات اللي بلون ايه؟ اللي باللون الاخضر دي. يبقى انت عشان تنشئ جدول هتكتب الامر اللي اسمه كرييت، وبعد كده تقول له تيبل، عاوز اكريت التيبل، وتدي له اسم التيبل بتاعك. وبعد كده هتفتح قوسين، ادي القوس الاولاني برانتسيس، ادي فتحه القوس وقفله الايه؟ القوس بتاعك. بعد كده هتبتدي تدخل له الايه؟ الاتريبيوتس بتاعت الايه؟ التيبل ده، او الاعمده اللي موجوده في الجدول اللي موجود عندنا. طب تعالوا كده نبص على المثال بتاعنا اللي احنا قلناه. بيقول لك هنا انت عندك عاوز تعمل جدول اقسام. لو احنا جينا نبص على جدول مثلا اقسام، جدول الاقسام احنا قلنا لاي جدول موجود في الداتابيز لازم يبقى فيه ايدنتيفاير او معرف بايه؟ بيعرفه. يعني حاجه بتعرف القسم. تمام، واتفقنا مع بعض الحاجه اللي بتعرف القسم دي هتكون عباره عن البرايمري كي او المفتاح الاساسي. يبقى جدول الاقسام اللي موجود عندك زي ما احنا بنتفق مع بعض، اللي الجدول ده هيكون فيه عمود او فيه اتريبيوت موجود عندك بيعرف الايه؟ القسم نفسه، اللي احنا هنا بنسميه الديبت اي دي، اللي هو رقم الايه؟ رقم القسم. والعمود ده ما بيتكررش لان ده برايمري كي. يعني ايه برايمري كي؟ ما بيتكررش على مستوى الايه؟ الجدول اللي موجود. يبقى انت هنا في جدول الاقسام هيكون عندك حاجه اسمها الديبت اي دي. الديبت اي دي ده هو عباره عن برايمري كي ما بيتكررش على مستوى الايه؟ الجدول اللي موجود عندك. وهيكون موجود عندنا طبعا الايه؟ الاسم بتاع القسم. يبقى احنا عندنا الايه؟ الاي دي والايه؟ والنيم. طيب لما تيجي تكريت جدول زي ده على الاس كيو ال سيرفر، هتكريته ازاي او هتعمل له انشاء ازاي؟ يعني انت قلت دلوقتي عندك جدول اقسام. جدول الاقسام ده عندك فيه عمودين. العمود الاولاني هو عباره عن الاي دي، وهو عباره عن مفتاح اساسي، والعمود الثاني هو عباره عن اسم الايه؟ القسم بتاعك. طب انا دلوقتي هنفذ الكلام ده ازاي؟ وممكن يجي لي في الامتحان ازاي؟ هيجي لك في الامتحان طبعا هيجيب لك جدول زي ما انت شايف ده، ويقول لك انا عاوزك تعمل لي الجدول ده تنفذه باستخدام الايه؟ الاس كيو ال. هتنفذه ازاي؟ قال لك لو انت جيت تبص على المثال اللي احنا شغالين عليه هنا، هتقول له كرييت تيبل، انا عاوز انشئ جدول. تمام، طب اسم الجدول ده ايه؟ انا سميته ديبت. طيب جدول الديبت ده ايه الاتريبيوتس اللي جواه او الاعمده اللي انت عاوزها في الجدول؟ اول حاجه بتفتح فتحه قوس برانتسيز اللي هي الاقواس بتاعتنا، وايه؟ وتقفل الايه؟ القوس. بتكتب جوه الايه؟ القوسين دول ديبت اي دي. يعني بتقول انا عاوز العمود الاولاني اسمه ديبت اي دي. طيب نوعه ايه؟ قال لك نوعه
هو عباره عن عدد صحيح، يعني القيمه اللي هتتكتب داخل الايه الاي دي هي عباره عن ايه عن عدد صحيح، اللي هو انت ده يعني ايه عدد صحيح. طيب نوت نل يعني ايه؟ يعني العمود ده ما يبقاش فارغ من القيم، يعني دايما لازم كل ما حد يدخل قسم معين لازم القسم ده يبقى له ايه؟ يبقى له رقم. طالما انت بتقول نوت نل يعني ما ينفعش اللي هو يبقى فاضي، يعني ما ينفعش تيجي تقول انا عندي قسم رياضيات وقسم الرياضيات ده بالنسبه لي ما عندوش اي دي. ده احنا قلنا هو عباره عن برايمري كي، يعني برايمري كي يعني المفروض ايه؟ المفروض يكون موجود في الايه؟ في الجدول، يعني ده حاجه اساسيه موجوده عندك، عشان كده احنا قلنا ايه؟ نوت نل. طيب بعد كده هتعمل كوما وتقول له العمود اللي بعد كده، العمود اللي بعد كده الدبت نيم، دبت اندرسكور ايه نيم. طبعا الحاجات دي انت ممكن تغيرها عادي، يعني ممكن تقول اي دي بدل دبت اي دي، ممكن تقول دبت نيم حسب ما ايه ما يجي لك في راس السؤال. يعني لو جالك هنا اي دي يبقى انت المفروض هتكتب هنا اي دي، جالك هنا نيم هتكتب ايه؟ هتكتب هنا نيم، وهكذا. تمام. بعد كده هتقول له نوع الدبت نيم او اسم القسم قال عباره عن var اتشار. var اتشار ده يعني ايه؟ يعني القيمه اللي هتدخل جوه الدبت نيم هي عباره عن كاركترز هتتكتب من الايه؟ من الكيبورد نفسها، يعني هكتب ايه؟ اسم القسم من الايه؟ من الكيبورد بتاعتك. قال لك في نوعين، عندك حاجه اسمها var اتشار وعندك حاجه اسمها اتشار. ايه الفرق ما بينهم؟ قال لك البار تشار اللي هو بيكون متغير. يعني ايه متغير؟ يعني انت مثلا طلبت 20 خانه من الايه او 20 كلمه هتكتبها من الايه او 20 حرف من الكيبورد، يبقى انت معنى كده لو انت كتبت 3 حروف هو هيخزن لك الايه ال3 حروف دول بس، يعني مش هيخزن لك اكتر منين من احتياجك لحد اقصى حاجه 20. طب لو انت قلت تشار، تشار هنا معناها اللي انت هتخزن المطلوب، يعني انا قلت تشار 10 يبقى انا هحجز لك ال10 سواء انت كتبتهم من الكيبورد او ما كتبتهمش، انا ايه؟ انا هحجزهم. تمام. ده الفرق ما بين ايه؟ التشار والايه؟ والفار تشار. يبقى انت هنا قلت له اللي الديكت نيم بتاعتك هي عباره عن فار تشار. يعني ايه؟ يعني انت هنا هتاخد 20 حرف من الكيبورد لاسم القسم، مش هتزيد عن كده، ولو قلت ما عنديش مشكله خالص ان انت تقل عادي. انا هحجز لك زي ما انت ايه؟ زي ما انت هتكتب منين؟ من الكيبورد بتاعك. بيبقى 20 ده هو الحجم او السايز بتاع مين؟ بتاع اسم الايه؟ القسم. طيب نوت نل يعني ايه؟ قال لك نوت نل يعني برضو اللي ما ينفعش تعدي على الديبت نيم وبعد كده في الاخر تقول ايه؟ تقول ده ما عنديش اسم للايه؟ للقسم اللي موجود. طبعا ده ما ينفعش على الحقيقه ولا في الايه؟ في الداتابيس. يعني ما ينفعش تيجي تقول انا عندي قسم بس ما عندوش اسم، طبعا الكلام ده ايه؟ ما ينفعش. بعد كده هتعمل كوما وتنزل على ايه؟ على الجزء المهم بقى بتاعك اللي انت هتحدد هنا البرايمري كي. من البرايمري كي دول الاي دي ولا النيم؟ قال لك هو مين؟ الاي دي. يبقى انت في الحاله دي هتيجي تكتب برايمري كي وبين القوسين تدي له اسم الايه؟ العمود اللي بيمثل البرايمري كي. العمود اللي بيمثل البرايمري كي هنا هو مين؟ قال لك الديبت ايه؟ الديبت اي دي. يبقى الديبت اي دي عندك هو هنا هيمثل البرايمري ايه؟ البرايمري كي في جدول الاقسام. طبعا لو انت كتبت امر زي ده وجيت عملت اكسكيوت، علمت على الامر ده كده، انا خلاص خلصت الايه؟ الامر بتاعي، وبعدين عملت اكسكيوت قال لك الكوماندز كومبليتد سكسسفولي، يبقى انت كده عملت الجدول ده مظبوط. طب تتاكد ازاي؟ قال لك هتيجي على الداتابيز وتعمل ريفريش وتنزل على قاعده البيانات اللي اسمها تيست 2، تيجي على التيبلز بتاعتك هتلاقي فعلا ان في جدول اتعمل اسمه ديبت. يعني انت كده في عندك جدول فعلا اوريدي نزل في الايه؟ في التيبلز اللي موجوده في قاعده البيانات اللي اسمها تيست 2 اسمه ايه؟ ديبت. يبقى انت كده عملت الايه؟ الجدول اللي انت ايه؟ اللي انت عاوزه. طب بعد ما عملت الجدول بتاع الاقسام، لان طبيعي اللي القسم هو اول حاجه هتظهر عندك، يعني ما ينفعش الطالب هيجي قبل القسم، فانت هنا انت كريت الايه؟ القسم الاول وبعد كده هتدخل تكريت مين؟ الطلبه. يبقى انا المفروض دلوقتي اخش على الجدول اللي بعد كده اللي هو جدول مين؟ جدول الطلاب. طب تعالوا كده نبص جدول الطلاب ده هنكريته ازاي؟ او لو احنا جينا هنا ده كده ايه؟ الجدول الثاني اللي معانا جدول ايه؟ الطلاب.
زي ما عملنا في جدول الاقسام هنعمل في جدول الايه الطلاب. الطالب طبعا لازم يكون ليه ايدنتيفاير او معرف داخل الايه داخل الجدول. يعني لازم يكون في اي دي، ده شيء طبيعي ان انت لازم يكون عندك ايه اي دي، ولازم يكون عندك اسم اللي هو اسم الطالب، ده برضه شيء ايه اساسي. طب ايه اللي انت دلوقتي هتنفذه زياده عن جدول الاقسام؟ قال لك ده انت عاوز تربط الاقسام بالطلاب. يعني انت عاوز دلوقتي لما تدخل الطالب رقم واحد اللي اسمه احمد، تمام، عاوز تبتدي تضيف حته جديده اللي هو انت تقول هو في القسم رقم واحد او القسم رقم اثنين. يعني مثلا لو انت هنا جيت تقول رقم واحد ده قسم ايه اي اس ورقم اثنين ده قسم ايه ماس. لو انت دخلت بيانات على هذا الايه على هذا الاساس، المفروض انت هتيجي في جدول الطلاب تبتدي تقول ان الطالب الرقم واحد اللي اسمه احمد ده موجود في قسم رقم واحد. وطبعا الداتابيز انجن اللي موجود عندك لما يجي يبص على الايه الاقسام هيروح يدور على القسم رقم واحد عشان يعرف ان احمد ده موجود في القسم اللي هو رقم واحد اللي هو اسمه ايه اي اس، عشان يبتدي يرجع لك الايه الداتا بتاعتك. فانت هتعمل الكلام ده ازاي؟ احنا اتكلمنا مع بعض وقلنا ان انت هتاخد حاجه رئيسيه في جدول الاقسام تحطها فين؟ تحطها في الطلاب. يعني انت المفروض هتاخد الاي دي بتاع القسم وتبتدي تحطه هنا. هتقول لي طب ما انت عندك 2 اي دي، هقول لك ده برايمري كي، ده مفتاح اساسي، والاي دي الثاني ده هو مفتاح اجنبي. اجنبي ليه؟ لان انت جايبه من جدول تاني. يعني انت رايح جايبه من جدول الاقسام حطه في جدول الايه الطلاب، وهنا العلاقه دي بنسميها علاقه واحد لكل او 1 تو ايه 1 تو مين. يعني القسم الواحد بيبقى فيه اكتر من طالب. القسم الواحد فيه اكتر من طالب. طبعا المرجعيه اللي احنا بنعملها دي ده الربط اللي احنا قلنا عليه. عشان كده احنا بنسميها ريليشنال داتابيز، يعني قاعده البيانات الايه العلائقيه او اللي ليها علاقه او متعلقه بايه ببعض. ما زي ما احنا متفقين اللي احنا بنربط دلوقتي الجدولين بايه ببعض. حته التربيط بتاعتك دي هو ده اللي فيها الايه اللي فيها الشغل. انت دلوقتي هتربط ازاي؟ يبقى احنا هنا على الورق ربطنا الايه الكلام. طب احنا عاوزين بقى على الايه على الاس كيو ال سيرفر او على البرنامج بتاعنا نبتدي اللي احنا نظبط الايه الكلام ده. قال لك هتظبطه ازاي؟ تعالى كده او ركز بقى معايا في الايه في الجدول الثاني ده لان هو ده مهم. هتقول كرييت تيبل واسم الجدول اللي هو ايه ستودنتس زي ما احنا ايه خلاص قلنا اللي هو جدول ايه الطلاب. هتفتح القوسين بتوعك اهو، بتفتح القوس وتقفل الايه القوس في النهايه وتكتب داخل الاقواس الايه الاعمده بتاعت مين الجدول والمواصفات بتاعت مين الجدول اللي موجود. اول حاجه هتقول له ستودنت اي دي وده نوعه انت عدد صحيح وهو ما بياخدش ايه قيمه فاضيه، لازم ياخد ايه قيمه. الستودنت نيم وده فار اتشار اقصى حاجه 100 حرف من الايه من الكيبورد ونوت نل بالنسبه لك، برضه ما يبقاش فاضي. هنضيف هنا بقى الايه الحته الجديده اللي هي بتاعت الايه الديبت اي دي اللي احنا هنجيب حاجه من جدول الايه الاقسام اللي هو الاي دي نحطه فين في جدول الايه الستودنتس. يبقى انا اقول له ديبت اي دي نوعه عدد صحيح نوت نل، ما ينفعش يكون فاضي. وهجيب هنا برضو الستودنت ادرس، هبتدي اضيف الادرس بتاعه والعنوان واقول عليه فار تشار برضو ونوت نل. الجديد بقى هنا اللي انت هتحدد البرايمري كي بتاع الجدول وهتحدد الفورين كي. طب تحديد الفورين كي ازاي؟ قال لك هتبتدي تقول له فورين كي ديبت اي دي. يبقى الديبت اي دي اللي عندي ده هو عباره عن فورين كي. مرجعيته لمين؟ يعني الاساس بتاعه فين؟ ريفرنسز على مين؟ على جدول الديبت اللي هو جدول الديبت ده. مرجعيته مع جدول الديبت بالعمود اللي اسمه ديبت اي دي، يعني بيراجع نفسه مع الاي دي اللي موجود في جدول الايه؟ الاقسام. يبقى الاي دي اللي موجود في جدول الطلاب مرجعيته عند الاي دي اللي موجود في جدول الايه؟ الاقسام. طيب ايه تاني؟ هتبتدي تحدد البرايمري كي، والبرايمري كي بتاعك هو عباره عن الايه؟ الستودنت اي دي في الجدول ده. يبقى الجدول بتاعك هنا عنده برايمري كي وعنده فورين كي. الفورين كي مربوط بالايه؟ بالديبارتمنت اي دي اللي موجود في جدول الاقسام، وعندك البرايمري كي بتاعك هو عباره عن الستودنت
اي دي. لو انت جيت ترن الايه الامر ده، لو انت علمت عليه كده وقمت عامل له اكسكيوت، هيبتدي يقول لك اتنفذ بشكل ايه صحيح، يعني معنى كلامك اللي انت كل اللي انت كاتبه ده ايه صح. طب دلوقتي عاوز اتاكد، هتيجي تعمل ريفرش، هتلاقي فعلا نزل عندك جدول الستودنتس وجدول الايه الديبارتمنت داخل قاعده البيانات اللي اسمها تيست 2. وهو ده اللي احنا ايه، هو ده اللي احنا عاوزينه. طيب يبقى احنا هنا يبقى عندك اخدت كام امر النهارده؟ اخدت اللي انت ازاي تنشئ قاعده بيانات باستخدام كرييت داتابيز وتديله اسم الداتابيز بتاعتك، تنشط قاعده البيانات باستخدام الامر اللي اسمه يوز، تحذف قاعده البيانات باستخدام الامر اللي اسمه دروب داتابيز وتديله اسم الايه الداتابيز بتاعتك. تكريت جدول ازاي؟ كرييت تيبل وتديله اسم الايه الجدول بتاعك، وتديله المجموعه من الايه من البارامترز او العوامل اللي موجوده جوه الايه المعاملات اللي موجوده جوه الايه الجدول نفسه، والاعمده اللي موجوده عندك، والتوصيف، واتكلمنا عن التوصيف سواء كان في جدول الديبارتمنت او في جدول الايه الستودنتس مع بعض. طب ازاي تحذف جدول؟ بنفس الطريقه اللي احنا قلنا هنحذف بيها داتابيز، بنفس الطريقه هتستخدم الامر اللي اسمه دروب تيبل وتديله اسم الايه التيبل. خلي بالك امر الدروب ده بيجي في الامتحان، يقول لك لحذف كيان معين او جدول او داتابيز بنستخدم الامر اللي اسمه ايه دروب. يبقى انت هتقول له دروب تيبل وتديله اسم الجدول بتاعك. لو انا جيت اقول دروب تيبل مثلا وحذفت الدبت، يبقى انا معنى كده حذفت جدول الايه الديبارتمنت. الشق اللي بعد كده او الامر اللي بعد كده هناخد الامر اللي اسمه انسيرت انتو. انا دلوقتي عملت قاعده البيانات وعملت الجداول وربطت الجداول ببعضها، انا محتاج ادخل بيانات داخل الايه الجداول دي. طب هتدخل بيانات داخل الجداول ازاي؟ قال لك باستخدام الامر اللي اسمه insert into. يبقى انا عشان ادخل بيانات داخل او قيم داخل الجداول بستخدم الامر اللي اسمه insert into. طيب insert into ده بيستخدم ازاي؟ قال لك بتبتدي تكتب الامر اللي اسمه insert into وتديله اسم الجدول، وليكن هنا جدول الدبت، وبعد كده تقول له values قيم، وتبتدي تفتح اقواس وتكتب الايه القيم بتاعتك اللي هو كل ايه كل سجل بتديله البيانات بتاعته او القيم بتاعته. تفتح قوس تكتب 1 كوما ما بين ايه ما بين سنجل كوتيشن اي اس، معنى كده اللي انت اول حاجه اول ريكورد او اول سجل هيكون الاي دي 1 والقسم اسمه ايه اي اس، كوما عملت الايه السجل رقم 2 يبقى القسم رقم 2 اسمه ايه اسمه ماس. يبقى معنى كلامك هنا اللي انت دخلت قيم في الجدول اللي اسمه ايه ديبارتمنت، اللي هو اول ايه اول ريكورد او اول سجل اللي هو قسم الاي اس رقم 1، وتاني سجل قسم الماس وهو رقم كام؟ هو رقم 2. طب تعالوا نتاكد من الكلام ده. لو احنا جينا ننفذ الايه الامر ده، قال لك 2 روز افكتد، يعني دخلنا عندك قيمتين او ايه او صفين داخل ايه جدول الاقسام. طب انت هل شفت الحاجات دي؟ قال لك انا ما شفتش حاجه. طب عاوز اشوف الكلام ده على ارض الواقع، يعني عاوز اشوف اللي فعلا هو دخل قسم اسمه اي اس وقسم تاني اسمه ايه ماس. عشان تستعلم عن الكلام ده وتبتدي تشوف الحاجات دي قدامك هتستخدم الامر اللي اسمه سيلكت. لو انت قلت سيلكت استريك، يعني بقول لك ايه اظهر لي كل الاعمده من جدول الايه الدبت. لو انت قلت سيلكت استريك فروم دبت، معنى كده لو انا جيت انفذ الامر ده زي ما انتم شايفين هيظهر لك الايه. لو انت ملاحظ هنا قال لك في الدبت اي دي رقم 1 والقسم ده اسمه اي اس والقسم رقم 2 اسمه ماس. يبقى فعلا كده انت بدات تدخل بيانات داخل الايه الجدول اللي موجود. يعني معنى كلامك كده ان الامر اللي هو انسيرت انتو بيبتدي يدخل قيم داخل الايه الجدول بتاعنا. يبقى هنا ده عباره عن ايه عن الاستعلام عن الاقسام. لو انا جيت في الامتحان وقلنا لك عاوزين نشوف الاقسام اللي موجوده داخل الايه عندنا داخل الايه الداتابيز، يبقى انت هتستخدم الامر ايه ما حددتلكش، ما قلتلكش بقى وريني اسم القسم ولا ايه، لا انا قلت لك هات لي الاقسام اللي موجوده. يبقى انت هتقول امر سيلكت استريك فروم ايه الدبت، يعني سيلكت نجمه فروم ايه، يعني النجمه دي بتشير ان انت هتختار كل الاعمده اللي موجوده في جدول الايه الديبارتمنت اللي انت هتبتدي تعمل لها
اظهار او تظهر عند الايه عندك ايه كبيانات موجوده في ايه في الجدول. يبقى هنا انت بتقول سيلكت استريك فروم الايه الدبت، بتستعرض الايه البيانات اللي موجوده في الايه في الاقسام. طب لو انا جيت هنا قلت لك انا عاوزك تجيب لي الايه البيانات بتاعت مين؟ بتاعت قسم واحد بس، يعني انا عاوزك تطلع لي قسم الرياضيات اللي موجود. انا عاوز استعلم عن قسم الرياضيات بس، انا مش عاوز يظهر قدامي قسم اي اس ولا قسم الماس، انا عاوز يظهر قدامي في الناتج قسم الايه الماس بس. ممكن تعمل الكلام ده ازاي؟ قال لك هتقول له سيلكت وبعد كده تختار الاعمده اللي انت عاوزها. يعني لو انت عندك 4 اعمده مثلا اي دي ونيم وبوزيشن، عندك اكتر من عمود مثلا في جدول الاقسام، فانت هتختار الاعمده اللي انت محتاجها. هتقول له سيلكت ديبت اي دي كوما ديبت اندرسكور نيم فروم الديبت. انا عاوز اختار العمودين دول من جدول الديبت لما يكون وير دي بتستخدم عشان تحجم لك الايه الاختيارات. يعني انت عندك اكتر من حاجه وانا محتاج اعمل ليميتيشن واحجم واحط شرط. الشرط ده بيقول ان الديبت نيم لازم يكون اسمه ماس. يعني لو انت جيت نفذت ده كده المفروض هيطلع لك في الايه في الاوتبوت بتاعك ايه؟ قال لك هيطلع لي قسم الماس بس. هتقول لي طب قسم الاي اس راح فين؟ هقول لك قسم الاي اس كده انت ما حددتوش في الاختيار. انت قلت لازم يكون الديبت نيم اسمه ايه؟ ماس، علشان كده ظهر قدامك البيانات بتاعت ايه؟ قسم الماس. يبقى انت هنا ده الايه كده احنا فهمنا الانسيرت انتو اللي احنا بندخل الايه؟ قيم في الجداول، سواء بقى كان جدول الطلاب او جدول الايه الاقسام. يعني بنفس الكلام ده هتبتدي تدخل بيانات في جدول ايه الطلاب. يعني انا ممكن اطلب منك اقول لك اعمل لي مثلا ايه تاسك، انا عاوزك تدخل لي بيانات في جدول الطلاب. احنا دخلنا بيانات في جدول ايه الاقسام، فانا عاوزك تعمل لي الامر اللي انت بتستخدمه علشان تدخل بيانات في جدول الايه في جدول الطلاب. ايه الامر اللي انت هتستخدمه عشان تدخل بيانات في جدول الطلاب اللي موجود؟ ده تاسك بالنسبه لي. تمام، يعني المفروض هتستخدم نفس الامر ده بس هتعدل بقى شويه حاجات، لان انت الاعمده هنا عندك مختلفه. انت عندك هنا 3 اعمده او 4، يعني احنا عاملين في جدول الايه الطلبه اللي عندك ادي عمود 2 3 4. يبقى انت المفروض هنا وانت بتعمل انسيرت انتو هيكون عندك كام قيمه؟ 1 2 3. هتزود بقى ايه لحد 4 في الايه في السجل. هيبقى هنا 4 وهنا ايه 4. مثلا لو انت هتدخل طالبين مثلا في الايه في الداتابيز اللي موجوده او في التيبل الايه اللي موجود عندك. طب لو انا عاوز احدث اسم القسم، يعني دلوقتي انا قلت بدل الاي اس ده انا عاوز اخليه انفورميشن سيستم. التحديث هيتم باستخدام ايه؟ قال لك الامر اللي اسمه ابديت. لو انت قلت ابديت ديبت، انا عاوز احدث الديبت، وقلت انا عاوز يعني ابتدي اعدل الديبت نيم اخليه انفورميشن سيستم وير الديبت اي دي بيساوي 1 لما يكون رقم القسم بواحد. معنى كلامك اللي انت هتشوف الاول رقم القسم بواحد تعمل معاه ماتش، هتعدل له اسم القسم بدل ما كان اسمه اي اس هتخليه انفورميشن سيستم. لو انت نفذت الامر اللي زي ده وعملت اكسكيوت هيقول لك وان روز افكتد، يعني التعديل ده تم على سجل من الايه من السجلات اللي موجوده. طب حابب اتاكد، لو انت جيت تقول سيلكت استريك فروم الديبت هتلاحظ اسم القسم بتاعك اتغير بقى اسمه ايه انفورميشن سيستم. وبالتالي انت كده عملت تحديث في الايه في جدول الايه الديبت اللي موجود عندك، بالاخص في ايه في القسم اللي هو اسمه اي اس خليته انفورميشن ايه سيستم. طب لو انت عاوز تحذف سجل، انا عاوز احذف سجل خالص، هتقول ديليت فروم الديبت. انا عاوز احذف منين؟ من جدول الديبت وير الديبت اي دي بيساوي رقم 6. يعني معنى كده لو في قسم رقم 6 موجود هنا هيبتدي اللي هو ايه يحذف. طبعا احنا ما بنفضلش حته الحذف دي، بس انت لازم تعرف ان انت عشان تحذف اللي هو ديليت فروم ايه ديبت وير الديبت اي دي بيساوي عندك ايه 6. معنى كده القسم اللي اسمه رقم 6 اللي موجود عندك هيبتدي يتحذف معاك الايه البيانات بتاعه الايه القسم ده. تمام. وبكده يبقى احنا ايه اخدنا كده شويه ايه اوامر في البدايه اللي احنا ازاي نتعرف على الايه قاعده البيانات، وازاي نعمل الكلام ده بشكل ايه عملي، بحيث ان انت طبعا ايه تبتدي ان انت تركز وتشوف الايه الاجزاء الايه المهمه
بالنسبة لك، وإيه الحاجات اللي أنت مطالب إيه تعرف.